واش اخوتي الرجاويين، كيف شاف جميع الدراري، كان اطول جامع العام هو ديال اليوم من 4 حتى 12 ديال الليل حتى 1 والصرف. دازت الاجواء كنقولوا نسبيا جيده، مترشحين ثلاثه، كلشي قال اللي عنده، جات تصويت، زياش رئيس فريق الرجاء البيضاوي عبر مرحلتين. المرحلة الاولى فيها الاصوات ما فيش واحد النسبه، دازوا للدور الثاني، بقات بين بيروين وزياش. لذلك دابا خاص تطبيق الوعود. زياش كان حاضي بواحد الدعم جماهيري اللي رهيب، جماهير كاملة كانت كتقول زياش زياش زياش، وكلمه ديال الجماهير راه كانت مسموعه، وداكشي اللي تحقق. دابا زياش رئيس فريق الرجاء البيضاوي، شركة صادقوا عليها، تم كلشي على ما يرام. يعني دابا كيف قال جواد زياش، بدا خاصك دابا تطبيق الوعود ان شاء الله، والخدمة تبدا الخدمة من غدا على الشركه، على الرجاء بصفة عامه. الرجاء الرياضي خاصو يرجع للمكانه ديالو الحقيقيه، خاصو يرجع للتوهج ديالو افريقيا وقاريا ودوليا. عرفتي علاش دوليا؟ حيت دابا من دابا خاصك تشوف 2029 خاص تكون في المونديال. يعني اذا لا بغيتي هادشي خاصك هاد العام هذا تقاتل على البطولة ولا deuxième، والعام الاخر تلعب العصبة ودير منافسه قوية وتكون عندك واحد l'équipe اللي واقفة اللي تنافس على اللقب ديال ال Champions. كلشي دابا بيدك جواد، تقاد لينا الفريقه، خرجنا الفرقة لبر الامان، وجمهور الرجاء حاليا راه هو داعمك، راه هو معاك. يعني العام الجاي راه غيكون واحد، فهمتيني، واخا لاعبين البطولة وكاس العرش راه تشوف ديما ال terrain عامر، وغتلوحوا les cartes وكلشي غيقطع les cartes، وزيد وزيد وشحال من حاجه. يعني الجمهور الدور ديالو العام الجاي غيديروا على اكمل وجه، غيساند الفريق، غيكون ورا الفريق، غيدعم الفريق باش ما عطا الله، وغيحضر ان شاء الله وغيشجع. داكشي اللي مولف كيدير ديما راه غيديرو. نتمناو خير ان شاء الله، نتمناو جواد زياش يكون قادر على هذه المهمه، داز منا عاود لك رجعتي ليها. نتمناو توفي بالوعود ديالك وتكون قاد بهم، وداكشي اللي قلتي والخرجات اللي قلتي نشوفوهم في ارض الواقع. وديما رجا والله يعلي الدرجة، وتعيش وعيش اللي بغاها.